صار هون فيك تقول هون كفر شوبة كمان. والله كنا هيك بالصيد وسمعنا من الصبح صوت صواريخ وهيك، فقام العدو رجع رد وهيك على الضيعة وعليها، وبعده لسه عم برد يعني. نص المركز على ما فيش عندي ولا موقع انا اخبار.